السلام عليكم، مرحبا بكم دائما في اذاعه سفيان فاميلي. بطبيعه الحال توحشكم، بطبيعه الحال توحشوني. مهم اليوم ان شاء الله غادي يكون عندنا فيديو جديد بطبيعه الحال، واخا انا ما كنحبلش هذه الجمله هذه، ولكن هذا الفيديو سبيسيال. ما هو قصه، ما هو موضوع اجتماعي. الحاجه اللي غادي نقول لكم هو انني غادي نخليكم مع واحد الفيديو اللي كان بالنسبه لي هو فرصه كبدايه من البدايات اللي حنا كنعيشوها دابا باش نزيدوا لقدام وتبغونا ونبغيوكم. اللي بغى يعرف سفيان كثر ما عليه اللي يتفرج في هذا الفيديو اللي غادي نحط لكم دابا ويتابعوه من الاول حتى الاخر، وخلوا لي الراي ديالكم بطبيعه الحال في واحد التعليق. تابعوا الفيديو اللي كان في لقاء مع واحد الجريده الالكترونيه اللي الحمد لله فتحوا لنا الباب وعطاونا هذه الفرصه باش نقولوا للناس شكون حنا ويعرفونا. اللي بغى يعرف سفيان كثر تبع الفيديو من الاول حتى الاخر وغيكون غير الخير ان شاء الله. ما تنساش بطبيعه الحال ما خصكش تنسى ديك ابوني اللي كاينه لتحت، وملي دير ابوني تفرج الفيديو كامل ما عليك الا دير واحد التعليق وتخلي جيم باش الفيديو يطلع، ودائما من اجل النجاح. تهلاو الفيديو. ما الحدث؟ أعزائي متتبعي جريدة مع الحدث، مرحبا بكم. اليوم عندي الضيوف ديالي اليوم عبد الرحيم زميل ديالي في الجريدة، مرحبا بك. سفيان عيد سعيد، مرحبا بك. سفيان صاحب قناة كتهتم بكل ما هو ثقافي واجتماعي وفاعل جمعوي. قدم نفسك. السلام عليكم، معكم سفيان عيد زايدر، فاعل جمعوي في منطقة المنيرشين، كذلك يلا هاوي في المحتوى الاجتماعي بحال القناة عبر اليوتيوب. نتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظن الناس، وكذلك كنعمل كمرشد مرشد تربوي داخل الجمعيات، وساهمت في مجموعة من الأعمال الاجتماعية مع مجموعة من الجمعيات داخل العمالة. يعني أي حاجة كتعلق بما هو اجتماعي وإنساني فإحنا موجودين الحمد لله داخل المنطقة، ونتمنى نكونوا خفاف ظرف معكم في هذا اليوم. سفيان، كان شي عمل جمعوي في هذا الشهر رمضان المبارك اللي حنا كنودعوه وما ساخنش به؟ بطبيعة الحال يعني كل ما كانت جات المناسبة كتكون ما هي إلا فرصة باش تحاول تكون الناس اللي كيحاولوا يقلبوا على الخير، سواء كان عندك ولا ما كانش عندك. يعني ماشي ضروري تكون عندك ما هو خيري. يعني الحمد لله غير وقوفك بشكل إنساني وجماعي مع الإخوان، كانوا مجموعة من الأعمال، مجموعة من القفف اللي توزعت على بعض الناس اللي في وضعية شوية صعيبة، كاعرفين في الظروف شوية المزرية. مي الحمد لله قدرنا الحمد لله نتوفقوا مع مجموعة من الجمعيات اللي قامت بالتوزيع مع القفف، وكذلك مجموعة من الجمعيات اللي كنقوموا دائما بتوزيع الإفطار الصائم، الإفطار الصائم عابر السبيل. وكانت هاد الوقيته ديال هاد العشرين الأخيرة مجموعة من التتويجات لبعض الأطفال الصغار، بحكم كنحاولوا نشجعوا الأطفال على الصيام كذلك في هاد الأيام المباركة وتبليغ رسالة. مبادرة زوينة، كنتمنى كاع الشباب وكل من هو عنده حس ديال العمل الجمعوي انه يقوم بهذه البادرة كل رمضان. نرى غير كنقولوا شي حاجة ديال الخير كيجيبها الله، كيستر فيها الله. القناة ديالك سفيان شنو كتبغي توصل بها، وشنو كيفاش توصل زعما شنو الرسالة اللي كتوصلها للناس اللي كيشوفوا؟ المهم كيف قلت لك في الأول، القناة أنا عاد بديتها يعني الاحتفال تقريبا يقارب شي 5 ولا 6 فيديو، باقا ماشي زعما شي قناة اللي موجودة داخل شي حاجة. مي عندي هدف واحد هو نوصل مجموعة من الرسائل في حياتنا اليومية، حيث القناة كتعلق بكل ما هو اجتماعي وكل ما هو كيعطي عبرة للإنسان في الحياة، باش نصحوا أخطائنا، باش نحاولوا نعاونوا راسنا باش نكونوا متفائلين. أي حاجة كتخلي الإنسان يكون طموح في الحياة فحنا كنحاولوا نقلبوا عليها ونعطيوها. شكرا سفيان. وكندوز للزميل ديالي عبد الرحيم صاحب قناة رياضية. كيكون عندنا هذا الحس الرياضي اصلا كيكون زوين كان عندنا واحد الفرحه اللي خلاتنا المنتخب الوطني اللي فرحه الكبير والصغير، فرحه كبيره كيف قلتي. اول حاجه بعدا كنشكر الزميله ديالي سعيده على الاستضافه. انا جيت سعيد اليوم انني نتواجد مع الاخ سفيان، فاعل الجمعوي المعروف ديالنا في المنطقه، وكنشجعوا حنا الشباب كتعرف مع الحدث دائما كنشجعوا بحال الطاقات. وانا جيت سعيد اليوم انني نكون مع الاخ سفيان. فكما كتعرفي وكيعرفوا الناس اللي محيطين عندنا في المحيط ديالي، عبد الرحيم البصيب هو صحفي ومدرب كرة قدم، حاليا مشرف على فريق اتفاق لالا مريم في القسم الشرفي الاول. كانت القناة النشأة ديالها كانت الطلب سواء من الاصدقاء سواء من الزملاء الصحفيين اللي طلبوا صراحة
قلت ودي علاش ما ديرش قناه دير فيها تحاليل دير فيها تعاليق. حاولت ان ندير هذه القناه هذه نشاتها مؤخرا كندير فيها تعاليق كندير فيها تحليل ديال المقابلات كندير فيها كل ما يهم كره القدم ولكن في واحد الحس ديال الصداقه وديال الاصدقاء بعضياتنا ما كاين زعما ديك لودونس كبيره ولا مشاهده كبيره ولا كنبحثوا على لي جيم ولا لايك ولكن بقدر ما كيكون هناك تفاعل مع الاصدقاء وكنعطيو وكنحاول دائما الهدف الاول ديالي هو ناثر في الشباب اللي كيمارس كره القدم عبر النصائح وعبر اشياء بحال هذه. طرحين كأن الزميل ديالي عارفاك زعما بانك ماشي غير كتهتم غير بالرياضه كتهتم بكل ما هو اجتماعي علاش ما فكرتيش دير القناه ديالك تهضر فيها من شي حاجه من غير الرياضه؟ والمساله صحيح كاين هذه المساله كما كتعرف كاين المجال الصحفي وكاين المجال الرياضي وكاين المجال الاجتماعي. بالنسبه لي انا خدمت في المجال الاجتماعي ولكن كما كيقولوا لا باسيون ولا الهوس ديالي كيكون في كره القدم. وكان واحد المره في العمل ديالي كانت واحد السيده اللي كانت مسؤوله ديالي قالت لي سبحان الله قالت لي تنخليك تهضر في الكره تقدر تهضر 24 ساعه. لذلك انا كنبغي نهضر في هذا المجال ديال كره القدم وحتى المجال الاجتماعي ملي كاين بحال الاخ سفيان والاخوان الاخرين فما كاينش خوف. وفي نفس السياق سفيان بغيت نقول لك غير واحد الفكره اللي انا اصلا وليت كنشوفها بزاف انه المؤثرين اللي كيكونوا في السوشيال ميديا في جميع مواقع التواصل ولينا كنشوفهم كيطروا على التلفازه يعني كنشوفهم في قناه التلفزيونيه كيقولوا نفس الهضره اللي كتكون في السوشيال ميديا كتكون في التلفزيون. من خلال رايي الخاص انا رايي الخاص حيت ما نقدرش نقول شي حاجه اللي كنقولوا نتحاسبوا عليها. من رايي الخاص راه دابا ولا كلشي تجاري كلشي عنده علاقه بالتجاره فيما هو كيتعلق بالمجال الالكتروني ومجال التواصل الاجتماعي مواقع التواصل الاجتماعي عفوا. يعني ولينا كيف ما دابا كنشوفوا كيف قلتي انه بزاف الانفلونسور بزاف المؤثرين محتكرين حتى في التلفزيون. الو باش تعرفي الدور ديال التلفاز راه قل ولات وسائل التواصل اللي يتعلق بالفيسبوك يوتيوب مجموعه من المواقع اللي ولات مؤثره بشكل كبير خصوصا على الجيل ديال اليوم. يعني بحكم الجيل ديال قدي انا وصغر مني ولا مأثر علينا التليفون بشكل كبير. الو ولينا كنحاولوا نشوفوا اي حاجه تقدر تقرب هذاك الجيل من التلفزيون شدوا هذوك المؤثرين مشاو كيمثلوا ولينا متابعينهم بنفس الطريقه حيت حنا كنا متابعينهم في التليفون. وانا بالنسبه لي هادشي كنشوفو سلبي بزاف لانه التليفون عنده دور خاص في الحياه وتجاوزنا هذاك الدور ديالو. يعني مابقاش التليفون خاص غير بالاتصالات فقط ولا التليفون هو داير الدور ديال التلفاز في حياتنا اليوميه. وهذا الشيء اثر بشكل كبير خصوصا على الوليدات الصغار اللي باقيين يلاه بادين في الحياه يلاه كينفتحوا على الحياه يلاه كيكونوا في الشخصيه ديالهم. يعني كتكون هذه هي البدايه الى قول الوالدين الاباء والامهات كيفاش يسيطروا على هذه المساله هذه يحاولوا بما امكن لانه راه ولا كتشكل لنا مشكل كبير في حياتنا اليوم. عبد الرحيم شنو الراي ديالك في نفس السؤال اللي قلتيه؟ اولا بعدا كنفرقوا واحد المساله مهمه كنهضروا على مواقع التواصل الاجتماعي وكنهضروا على التلفزيون مثلا كدراما ولا سينما. كنعرفوا انه اللي كيأثر في الدراما ولا في السينما هو الانتاج. الانتاج بالطبيعه ديالو كيقلب على الربح. بدايه ملي بداو مواقع التواصل الاجتماعي فكان التواصل بشكل عادي ولكن من بعد اصبحت صناعه اللي كنشوف مثلا بانه كتسمع صناعه المحتوى فيها مجموعه ديال الاشياء كمصطلحات اللي كنعرفوا كالسيو التسويق الالكتروني تحسين محركات البحث. فاصبح هنا واحد التواصل الاجتماعي اصبحت قوه وبالتالي هنا خلقنا واحد النوع ديال المقارنه بغينا ولا كرهنا ولات المقارنه الان ما بين مواقع التواصل الاجتماعي وما بين التلفزيون. فاصبحت مواقع التواصل الاجتماعي